السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي ندير واحد ال review ل GoPro Hero 5 Black. هي من احسن les marques ديال les caméras sportives، هي GoPro. هاد الموديل هو Hero 5 Black. هادي ال case ديالها اللي كتلصق فيها. فهاد الكاميرا فيها 12 ميجا بيكسل، كتصور les vidéos 4K 30 FPS و étanche ديال الماء، تقدر تعوم بها تحت الماء حتى 10 متر. الا بغيتي تفوت اكثر من داك القياس خصك دير لها boîtier ديال الماء. كما قلنا 4K 30 FPS. بالنسبة لل Full HD فيها 120 FPS. كتصور حتى 2K 4K و 2K و Full HD 10 متر تحت الماء. فيها l'assistant vocal، تقدر تحكم فيها vocal، tactile، écran ديالها tactile. يمكن لك تخدمها مع l'application ديالها في التليفون GoPro application. اذا ال boîtier فيها الكاميرا GoPro، فيها ال case ديالها باش كتلصق فيها الكاميرا، فيها batterie، فيها les accessoires باش كتلصق الكاميرا، وفيها un câble USB. بالنسبة لل boîtier فيها manuel d'utilisation، your bracket will replace it ديال garantie. هادي كانوا فيها les logos ديال GoPro، déjà لصقتهم في البيكالا ديالي. هنا كاينين les accessoires، câble USB فيه ال USB-C، les accessoires اللي كيلصقوا فيها، كتلصق فيهم كاميرا كما كتشوفوا معايا. هاد l'accessoire اخر، هادو كيركبوا في les casques، اللي بغا يديرهم في les casques. صافي هادشي اللي كاين في ال boîtier. بالنسبة لهاد ال case تقدر تحيدها، تركب فيها ال boîtier، تركب فيها الكاميرا. فاذا هذه هي الكاميرا. كما كتشوفوا. هاد ال porte اللي كيتحل من هنا فيه ال batterie، ال batterie ديالها. هنا فين كيركب carte mémoire SD card، انا déjà مركبها. اذا هذا هو ال boîtier كما كتشوفوا، كيركبو كيتسد هكا. وهادي تقدر تركبها في دوك les accessoires اللي شفنا déjà. فيها جوج ديال les touches، هاد ال touche اللي كاين هنا وواحد كاين الفوق، وباش كدير la capture تكابتيري. هذا هنا هاد l'emplacement هنا نسيت موريتوش ليكم. هاد l'emplacement هنا فيه بلاصة ديال ال USB-C، وهذا HDMI صغير. كما قلت لكم بان هاد الكاميرا تقدر تهبط بها تحت الماء حتى 10 متر بلا boîtier. اذا نشعلوها، ها هي دابا شاعله. عندنا هنا les modes، mode photo night، كتختار les modes من هنا، mode vidéo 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 زائد photo looping. time lapse. هنا كيفاش كونيكتيها، وهذا داير لي contrôle vocal، contrôle vocal on. Préférences هنا كتلقى les réglages كاملين ديالها. نتمنى الفيديو يكون الإعجاب ديالكم.